في هيك شعور طاغي لما بتروح الى هناك. انت اول مره بتزوره؟ اي نعم. في اول مره طبعا، اول مره بشي على النجف ويعني من زمان كان عندي رغبه انه اجي وشوف مثل ما انه يا ريت بقدر اروح زور مكه كمان يعني. بس انا كمسيحي ما بقدر. بس شوف الامام علي عليه السلام له مكانه خاصه، له مكانه خاصه في قلوب الشيعه اولا، في قلوب المسلمين جميعا ثانيا. هذا الرجل يعني يحظى باحترام واسع عند جميع المسلمين من كل المذاهب وكل المشارب، وعنده احترام كمان متميز عند المسيحيين الإمام علي. لذلك أجمل ما كتب عن الإمام علي أو أفضل ما كتب أو أغزر ما كتب عن الإمام علي كانوا الكتاب مسيحيين. صح. بدي اعددهم مش اعددهم كلهم. جورج جرداق، بولس السلامي الله يرحمهم، سليمان كتاني، حتى خليل جبران كتب، حتى سعيد عقل كتب، مخيل النعيمي كتب، جوزيف الهاشم، يعني أدباء كبار في لبنان وشعراء جميعهم مسيحيون كتبوا عن الإمام. هذه الشخصية العبقرية في التاريخ الإسلامي وفي التاريخ الإنساني. هلا بتسألني عن شعوري، انت لما بتفوت على هذا الصرح بتشوف هذا الخشوع، بتشوف قوة الإيمان الموجودة عند الناس. يعني دخلت أنا على المقام، ناس راكعة بتبكي، ناس تدعي، ناس يعني في قوة إيمان فظيعة. طبعا بخارجك شعور ما بتفهمه شو هو، عرفت؟ في رهبة المكان، في رهبة الإيمان، رهبة الناس. أنا هناك يمكن دخلوا شي 3-4 نعوش حاملينهم، يعني أنا ما كنت متخيلها، داخلين رايحين يدفنوهم في جوار الإمام. بعدين خبروني بالنجف هنالك أكبر مقبرة بالعالم. صح. لأنه كل المؤمنين بدهم يندفنوا إلى جانب الإمام علي عليه السلام. ولذلك بقول لك شعور مش قادر أفهمه شو هو، بس شعور عميق جدا وثقيل جدا، معبر جدا. هو علي بن أبي طالب، والقرب منه هو القرب من الله. صحيح. ومن الحق. صحيح. ومن الصدق ومن هذه التفاصيل. صحيح. طيب أيضا ذهبت إلى سيد الشهداء الإمام الحسين عليه السلام. الروحانية مختلفة، الرؤية مختلفة، الاستشعار، الاسترجاع التاريخي لهذه الشخصية، للثورة، للمعركة، كيف كان؟ شوف أنت وأمام ضريح الإمام علي أنت تقف أمام العظمة. العظمة الفكرية، عظمة البلاغة، عظمة الأخلاق، القيادة، عظمة الأخلاق، القوة، القيادة. رجل بكل معنى الكلمة، يعني رجل مميز في تاريخ الإسلام وفي تاريخ البشرية. عندما تقف أمام ضريح الإمام حسين عليه السلام، لا هون أنت تدخل في مود آخر، في شعور آخر. الشهادة، تضحية، قربان، الظلم، عرفت شو؟ بقى لا الشعور مختلف. مع انه الامام علي عليه السلام مات شهيدا، قتل، ولكن هنالك كان في فظاعة، كان في مجزرة، كان في جريمة لا تجوز في التاريخ، بس احتراما للنبي محمد عليه السلام عليه الصلاة والسلام. أنا بقولها، أنا كمسيحي بقولها، وكنت أقولها في برنامجي وبعدني بقولها، لأنه ما في مانع يقولها الواحد حتى لو كان مسيحي. أنا عندي احترام للإسلام بشكل عام. أنا بعتبر الإسلام هو جزء من تاريخي، أنا جزء من حياتي، أنا المسيحي ابن هذا الشرق، هذا جزء من حياتي. وأنا لما تعرفت على الإسلام عن قرب لما صرت أعرفه أكثر، صرت أحس إنه يعني هذا دين ينتمي إلي، مش بس إنه أنا أنتمي إليه، لا، لأنها جزء من تاريخي، جزء من تكويني، جزء من فكري، جزء من ثقافتي.